Bonsoir, bonsoir. جيت نسمع فيكم في حس العصافر، ما شاء الله. أنا جيت عندي عرس في سوسة. شقولكم في العصافر؟ شقولكم في هاللبسة المزيانة؟ عسلامة. هون يغزر. تعرفوني نحب نتقاسم معاكم الأوقات الجميلة. Normalement هوني نسمع ملوف تونسي، يا عيني على الملوف، الله على تونسنا الغالية. يعجبكم الجو التونسي؟ الحمد لله يا ربي. So proud to be Tunisian. أنا فخورة أني تونسية ونموت على بلادي، وهذايا ماهوش جديدة، تعرفوني عاد. Donc تسمعوا في الملوف، هاني باش نسكت شوي. الشيشة التونسية. توا شوية عصافر، شوية ملوف وتوا شوية عصافر. شقولكم زعما؟ توا قريب المغرب، donc العصافر يرجعوا لوكرهم. يا رب ان شاء الله عجبكم هاللي نتقاسم فيه معاكم بكل محبة وبكل صدق. ونحب نقول لكم راني نحبكم. ماما دليلة، برشا بيزوات.